هذه هي النتيجه. من بعد ما كملنا المونتاج ديال السيستيم ديالنا ودرنا الزراعه ديال جوج بلاطوات ديال الخص، هذه هي النتيجه. غناخذوا اللوح اللي هيكون الفوق فيه تقريبا واحد 60 حتى 80 سنتيمتر وفي الطول ديالو فيه 2 متر. نتوما تقدروا ديروا المساحه اللي هتقدكم على حسب المساحه فين تحطوه، واش في جريده ولا في بالكون ولا فين تحطوهم. انا خديت هاد الموديل هذا، ها هو ردت لكم اللور تشوفوا الطول ديالو قداش، حيت غنخدم به وندير بزاف ديال الاستنبات ديال الخص. دابا باش نديرو عمليه تجميع. نجيبو الرجيلات، ها هما نديرو هك، ركبنا الاولى، نجيبو الثانيه نديرو لها نفس العمليه. ها هي من بعد ركبنا الرجيلات ديالنا، شوف ها هما. دابا الرجيلات وقفناهم، دابا حطينا الفوق ديال الطبله ديالنا، ها هو جا بهاد الطريقه هذا تقريبا فيه كيف قلت لكم 2 متر. ها هو هذا تخلينا باننا نحطو البلاطوات ديالنا، نقدروا نحطو 1 2 3 ثلاثه ديال البلاطوات. من بعد نوريكم الطريقه كيف تكون. ها هي من بعد دابا ما ركبنا الفوق ديالنا، نزيدو دعامه من الجهه الاخرى. الفيسات ديالنا عندنا ديال 9 في 7 سنتيمتر، نزيدوهم من الجهه الاخرى. ديك الساعات غنوريكم كيفاش نخدموا النظام ديالنا. ها هي من بعد ما كملنا الفيكساسيون، دابا هنجيبوا الطريقه كيفاش يكون كيدور عندنا الماء. هذه حنا درنا لها التصميم ديالها، ها هي هذه هيدخل منها الماء، يجي من البومبه من التحت يدوز، وهاد التقيبات هادو هما اللي يفرقوا لنا الماء في الطابله. يعني انا هنركبهم وديك الساعات ايطاب باغ ايطاب نوريكم كيفاش كتخدم. هاد الطريقه هادي تقدروا تعوضوها بتيو عادي ديال بي في سي، غتشدوه غديروا ليه الكاش ديالو من لهنا، وغديروا تبيرسيو هاد البلاصه كامله تقبوها، وديك الساعات غتولي التيو ديالنا كيدخل من لهنا. ديروا الطي اللي فوق غيكون هنايا فوق متقوب، وهنايا هو اللي هيجي يتخشى فيه الطي، يتخشى فيه عفوا التيو ديالنا على حسب الديامتر اللي هتكونوا دايرين في التيو. الا كان ان دومي يعني 16 ملم، يعني هيجي غتاخذوا البي في سي ديال 20 ومع ريدكسيون. يلا بقاو معايا نوريكم كيفاش نديرو تقيبه في هاد البلاصه هادي باش الماء هيكون هيخرج وغيتفرق عندنا في هاد الجهه كامله. من بعد ما درنا تقبه هنا فين نحطو هذه اللي غتفرق لينا الماء، دابا هنديرو جات النوبه ديال الباش غنفرقوه وعاد نحطو فوق منه هذه باش تكون لي طونشيتي. الباش خاصو يكون كحل باش ما يديرش لنا الخز ولا لي زارك. ها هو بقاو معايا هنديرو ليه التركيب ديالو، ديك الساعه تنوريكم كيف. ها هي من بعد ما كملنا لصقنا الميكا ديالنا، ها هي واخا خليناها بحال هكا بهذا الشكل هذا مبغيناش نركبوها في العود، ها هي راه تجي بهذه الطريقه هذه. الماء هيدخل من لهنا، ها هي يطلع يعمر واحد 2 ديال المليم، وديك الساعات يعاود يرجع للبومبه ديالنا. دابا شنو هنديرو؟ غنزيدو واحد الدعامات هنايا ياك، غنوريكم كي دايرين باش نشرح لكم لاش كيصلاحوا. نزيدو هادو هك، هادو راه ماشي ضروريين، ها انا بغيت نزيدهم على حساب باش يحفزوا لي اكثر هذاك الاستنبات في 3 ايام الاولى. هادو شنو هنديرهم؟ هادو هنجي هنركبهم بهذه الطريقه هادو ياك، هادو هنركبهم باش انايا نزيد واحد الميكا بيضاء شفافه، يعني تبين غتدخل لينا الشمس وتخلينا حتى هذوك لي غرين ولا النقله ديالنا بانها تكون عندها واحد الدرجه ديال الرطوبه طالعه هنا. يعني هادو هنركبوهم بهذه الطريقه هذه، وديك الساعات هذا نرجعوا باش نوريكم من بعد كيفاش السيستم ديالنا هيخدم. يلا بقاو معايا. ها هو الموديل اللي درنا حناه، هذا راه تقدروا حتى هو تعوضوه ديروا بي في سي ديال نورمالمون. شنو عندنا؟ كاين البي في سي ديال 25، تقدروا تعوضوه كيف تقدروا تاخذوا من عند الناس اللي كيديروا الالومنيوم، تاخذوا تيوب كاري ديال 25 ولا 20. ها هو الطويبله ديالنا عنكتب،
يا سلام، شو وين نحط هذا كيتبان. يا سلام يا سلام، بقاو معايا. هاي ركبناهم بهذه الطريقه هذه، شفتوهم؟ ندور باش تشوفوها شي كي جاو. ومام طون، وفي نفس الوقت قولوا لي كي جاكم البازيليك والبوارو فير. يا سلام، شوش دابا اش بقى لينا. غنزيدو الميكا ديالنا نوريكم. هي هادي هنركبوها، غنحطوها مال الفوق بحال هكا باش البلاطوات ديالنا يكونوا محطوطين بحال هكا، وهذه تكون مغطيه. ندير لهم بحال اون ميني سير. ها هي من بعد ما حطينا الميكا غنزيدو عليهم هاد الفيسات هادو، هما صوبناهم باش يشدوا ليا الميكا من الفوق. هاي ندير لهم هاد العمليه. يا بسم الله. ها هي. يا سلام. هاي اجيو شوفوا لي الفيس كيف جا. ها هو درنا اللي يدير ليه التصميم. قولوا لي كي جاكم. نزيدو عاوتاني فيس هنا. ها هو ها نتوما شوفوا لي كي جات دابا. شوف بحال اون ميني سير. هاي ميكا طويله على العود اللي صوبنا. شتي الفيسات اللي درنا، الدعامات ديالو صافي. لينا دابا هنجيبو الريزرفوار ديال الماء، غنديرو فيه المسمدات ديالنا، وديك الساعه تنوريكم اغلى حبات ديال لي غرين ديال الخص اللي خلصت في الثلاث سنين هذه كامله اللي كندير فيها الزراعه المائيه. ها هو عندنا الريزرفوار ديالنا. دابا ركبنا البومبه ديالو، ديك الساعه تنشوفوا السيستم كيف يدير. بقاو معايا اجيو نشوفوا من داخل الماء كيف يدير. نخدموا البريز. يا بسم الله. خدم الماء. يا سلام، كي جاتكم النتيجه؟ نوريكم السيستم كيخدم. غنجيو غنحطو البلاطوات ديالنا بحال هكا. ها هما الماء هيطلع عليهم واحد 2 مليمتر، وديك الساعات البومبه هتسكت. غنعطيو واحد 1 حتى 30 سكوند. هذه هي البواطه اللي قلت لكم عليها. ها هي هادو هما اغلى غرين شريتهم في المسيره ديالي في هاد الزراعه المائيه. هاد لي غرين هادو راه كيقولوا لهم بريجيرمي، وكيكونوا اونغوبي. شتيهم لا غرين كتكون دايره بواحد لا ماتير هادي اللي كتخليهم ديجا هما كيكونوا بريجيرمي، يعني كيكونوا ديك التزهير ولا التفتيح ديال الشتله ديالنا كتكون ديجا مديوره. يعني هذا كتكون لا جيرميناسيون ديالو صغيره، يعني قد يجيرمينا في يومين. وحاجه اخرى هادو سبيسياليزي في ليدروبوني، وكيكونوا حتى هما اف 1، كيكونوا كيقاوموا العديد من الامراض اللي كيكونوا كيصيبوا الخص. يلا هذه هي النتيجه. من بعد ما كملنا المونتاج ديال السيستم ديالنا ودرنا الزراعه ديال جوج بلاطوات ديال الخص، هذه هي النتيجه. اجيو نوريكم. نوريكم بلاطو واحد. ها هي النتيجه. كيف ما كنشوفوا البلاطو الاول هنقولوا بان تقريبا واحد 100% ديال الاستنبات ديال الخص اللي كنا درنا، وتا البلاطو الثاني ها هو 100%. الشيء اللي كيبين لينا الجوده ديال لي غري اونغوبي اللي كنا وريناكم. وهذا البلاطو هذا ديال الكرافس، هذا جاي من واحد النبته ديال الكرافس كنا زارعينها وعطاتنا البذور ديالها، ودابا عاودنا زرعناهم وعطاتنا هاد النتيجه هذه. ها هو حتى هو كيستافد معنا من السيستم ديالنا اللي صوبنا. هكا يخلينا بانه كيتسقى من التحت وما يخليناش باننا نبقاو نعتنيو به بزاف. ها هي النتيجه كي دايره. غنوريكم الماء كي جاتكم النتيجه. شوفوا التدفق ديال الماء.
ها هو كيعمر لينا البلاطو كامل. من الايجابيات اللي لاحظنا في هذا السيستم هذا اللي حطينا دابا، بان اول حاجه كيخلينا بان داك ليفي سير ديال الجيرميناسيون كيكون مزيان. هانتوما كتشوفوا بان البلاطوات بجوج جيرمو واحد النتيجه ديال 100%. الماء ديالنا كيسقي لينا الخص ديالنا ولا البلاطوات ديالنا واحد كل ساعتين ولا 4 سوايع. هادشي كيخلي بان لي سوبسترا ديالنا كيكونوا يميد. وحاجه اخرى بان هذاك السيركولاسيون ديال الماء مين كطلع وكيعاود يرجع عاوتاني في هذه الحراره هذه كيخلي بان الماء اللي كيكون عندنا هنا كيبقى يدور. هادشي كيخلينا بان النسبه ديال الماء ولا النسبه ديال الحراره ديال الماء ما كتطلعش، يعني هنايا ديما كيبقى بارد. هادشي اللي ما كيخلقش لينا الجذور ديالنا. وهانتوما كتشوفوا النتيجه. ها هو عندنا دابا سيستم ديال الزراعه المائيه وبلا ما نجيبوه لا من برا لا والو، صناعه 100% مغربيه وباليدين ديالكم. تقدروا تصوبوها نتوما في الجرده ديالكم ولا في البالكون ديالكم على حساب لي ديمونسيون اللي تبغيو. تقدروا تحطوه قد هكا ويجي لكم فيه جوج بلاطوات، كيف تقدروا ديروا بحال هذا ويقد يجيوكم فيهم 4 البلاطوات. ها هي النتيجه قدامكم. ما بقى لكم الا تقولوا لنا كي جاتكم النتيجه وتخليوها لي في التعاليق. وحاجه اخيره الاخوان، دابا حنا كنفكروا ولا كنحاولوا ننتجوا الفيديوهات الطوال باش تعم الفائده علينا كاملين. فنتمنى منكم بانكم تدعمونا في القناه ديالنا ديال اليوتيوب باش نشوفوا فيديوهات طوال بهذه الطريقه هذه ونشوفوا سيستمات اخرين اللي نقدروا نصوبوهم بيدينا. يلا نقول لكم الله يعاونكم.